سلام متعن هبلنا فتواتنا كبراتن بيت سب ماردا تايمز لساعات زي استواددو واناوي حاصرتي حابريتاتات حيزنا لكم قربنا لنا حبراو صانحتكم سنه كخون بمعدامنا بزرزراتهم كنسغاغركم أب تجري لعلوا كومشنر عارفهم تجري مكتل كومشنر جنرال تدرس مسرت بمخنيات حمام عارفهم تجري تدرس مسرت قبر مرام أب شنشات 150 عام تمرت أب كتم عدوات ولدو أب مثنتات وشتاو سرحيتنا تقالست أنحهم بشنشات 207 نام ميدا بمراد كساود كتسرعت درج مولو قدلاوي إمام زفت ما قديم تجري تدرسم دحرود كتدرجون أب بوليس فيدرال إثيوبيا حلف مصراي جبن كوين ويحزق الجلن أب هراوي بانكي إثيوبيا بزل على مزنة تسرح مخانو سندات وملختهم أبوان مختان صارت أنت تزب تجراون قد لو جبوز فما دحر غلطشنا 26 عام تمرت داغم متاش كومشن بوليس تجراي دمام ببرك مكتل كومشنات جنرال حلف زفر مصراي جبن از كومشن كوينو صريحهم ابز حزوان اب عرفت تسرحنا له بمخنيات حمام لو مغنبت 32 عام تمرت عارف له زبله مغلص كومشن بوليس كلل تجرايوم سنسرعت قوري زفصم العلت صباح نغو بحتي سنه 2017 عام تمرت نغو ساعت حدا اب معرف حربنيات صرهاريام كاتدرال اندا جبرائيل مالك فصميوم كومشن بوليس تجراي مسواتي تقدلاي تادسه مسرت استسمع مرر حزننا قلصم صنعت ملاس درو فتوتن مالستون يمنيلو بخالي زينا تلفزيون تي بي اس غازنياتاتو زاغيد كم زيت فتحوا افليطوم زتاثروا ناي قرصا كيلاتاتي زاغيد اي تفتحوني للو تي بي اس تلفزيون مانجمنت تتكال تلفزيون لو مقدام غنبت 32 عام تمرت كم زفلت سرحتنياتاتو ببوليس كتما اكسوم كاب زسرو 24 ساعات حليفهم اللون ابتا تاريخاويتن مبقول سلطن سرعتن زخونت كتما اكسوم فالولنت زتبابع اكلات مهلام كم تكال ادنغيصنا يلو تي بي اس تلفزيون غازنياتاتو استاثروا تلفزيون تي بي اس نا بيرو سلام زتان تግራይ دبدبي كم زتو ما أفليت اللام إسران شعاتم قنبت كلتشن 10 عام تمرت هاوكسوم نور سرحتي ميديا كفتزم كيلاتات زوافرت كالنام زاقيد بسرعة بزيت نقرنا مخنيات بوليس تاغتمان كيلاتاتنا بتحت غيدا وعيلوام يوم انه دما زوم برخات تخلى قريمان إرمياس قبر خيدان استوهالو كيلاتات بيت ما سرت 24 ساعة تحاليفهم ملزبلت تكال أما قلتهم سرع فقاد فنو كابزهب أكال فقاد رخيبو بزيد خونه يخونو وهابن كلان حاوريتا كركبن كزرقحن حقاما بقسلو تكالنا ازي أبي كتما أكسوم استفتر بالدعا بمرير أحزين والليلو لام ولو كاتهم ملكتهم نايزوان كتمان أكالات ممحدار زة جميرنا تنبرنام أزوان جن تكالنا كابو سور كفتحي كالن طرح زي كونس دحيرهم بزوت زلو مجلسات بيت صحفت حوحات تغتما كنحفر جميرنا لنا دحر مبال سلازغونا بيرو سلام تتان زين عدن كبر حزبن زي متنج أملغلق آليو كيلاتاتنا فتح كرخبوك قبرنا تمحطنا تقراي عدي زمن بوليتيكان زدل حقن سرعة كتكون بحبارنا مسرح زلنا دلونا كنقلت نفتو إيلو لام بخالي حبريتا ماردا تايمز سويزرلاند ندقفت جوجل هقدف مقطعتي بينام سويزرلاند نادالوتي فيستيفال جوجل هقدف ناي سويز استات 29 شح سويز فرانك عداك خفلو فرد كام زحلفت تقليتهم بيت فرد منقست سويزرلاند بحون بزي حقاو مخنياتن بشم فيستيفال ناي تسلق قسقاس كايدون نزمدو دقفت جوجل هقدف استات 29 شح سويز فرانك كخفل فريدا بمسرت حانت كابتن فلطات غازيتات سويزرلاند زخونت غازيتا بليك زتزرق حبريتا دقفت قدف اب مقابيت 24 نتناي تسلن مكب جنزبن زخونه سماوي فيستيفال بزحقاو فقاد بمسترن كايد واز مدبلو كاب ኤርትራውያን دليت فتحت عامو ስለዘጋጠመ ፉሊያት ኃይል ፖሊስን መጥፋት ሓውን ዘየድል ጎንጽ ከይፍጠር ነት ፌስቲቫል ጠጠው ከም ዝብል ገይሮማ ኣብ ትዕለቲ ኩነታት ንመዳብ ቦታ ዝተረኸበ ኣኽበርቲ ጸጥታ መጥፋት ሓውን ካሊ መሳለጥያን ዝወጻ ስታት 29000 ስዊዝ ፍራንክ ቤት ፍርዲ ኣዳሎት ፌስቲቫል ክኸፍሉ ወሲኑላ ኣዳሎት ፌስቲቫል ደገፍት ግደፍ ንበይን ቤት ፍርዲ በመቃወም ንሓደ ዓመት ክከራኸሩ እኳ ተጸንሑ ቤት ፍርዲ ግን ነቲ ይግባይ ከም ዝነጸጎ ታ ጋዜጣ ብተወሰኽ ሓቢራም እታ ኣብ ከተማ ሶሎተርን 350 ደገፍት ግደፍት ሓቢዮም ከካይድዋ ዝሓሰቡ ዝሕጋዊ ፌስቲቫል ብምክትታል ድማ ኤርትራውያን ደሌት ፍትሕዩ ከም ዝፈሽል ኮይኖም ከም ዝፍለጥ ኣብ ዝሓለፈ 3 ዓመታት ጉጅለ ግደፍ ብጉልባብ ባህላዊ ምትእኻብን ሰሚናርን ኤርትራውያን ማሕበረኮም ኣብ ስደት ዝግሕጦ ዝሕጋዊ ገንዘብን ዝዘርኦ ጽልን ብኤርትራውያን ደሌት ፍትሒ ተሪር ተኣሞ ስለዘጋጥሞ መደባቱ ክሰናኸልን ብምስጥር ከካይዶን ተቐሲቡ እዮም እታ ኣብ ኤርትራ ብሕጊ ዘይግዛን መሰል ዜጋታት ዝገዝን ጉጅለ ግደፍ ኣብዚ ሃገሩ መሰል ምእካብ ክሓትትን ኤርትራውያን ደሌት ፍትሒ ከጸልምን ስጊንጥርን ዝሕፍርን እዮም ጉጅለ ግደፍ ገዚፍ ዲፕሎማሲያዊ ጸቕጥ ዝበጽሑ ዘሎ ኮይኑ ኣብ ዝቕንያት 32 ሃገራውያን ትካላት ተጣበቕቲ መሰላት ደቂ ሰብ ኣብ ልዕሊ መንግስቲ ኤርትራ ምርመራ ክቕጽል ጸዊዐን እየን ኣብ ኣፍሪካ ኣውሮፓ ኤስያን ኣሜሪካን ዝመደበረን 32 ሃገራውያን ትካላት ተጣበቕቲ ሰብኣዊ መሰላት ደቂ ሰብን ማሕበራት ግብረሰናይን ኣብ ልዕሊ መንግስቲ ኤርትራ ምርመራን ቁጽርን ክቕጽል ጸዊዐን እተን ሃገራውያን ትካላትን ማሕበራትን ኣብ ጄኔቫ ዝመደበሩ ባይቶ ሰብኣዊ መሰላት ሕቡራት ሃገራትን ኣባላት ሃገራትን ብ22
ጉንበት ኣብ ዝላኸ ደብዳቤ ኣብ ኤርትራ ሕጋዊ መስርሕ ዘይተኸተለ መሳር ዜጋታት ንቡርተርዮ ምዃኑ ብምትሕስሳብ ውልቃዊ እምነትን ሃይማኖታትን ከምኡ ድማ ሓሳብ ካቢነት ምግላጽን ዝኣመሰለ መሰረታዊ መሰላት ደቂ ሰብ ከም ዘይኽበር ኣዘኻኺራን ዶብ ዝሰገረ እዳው ስርዓት ኤርትራ ኣብ ወጻኢ ሃገራት ኣብ ስደት ዝርከቡ ኤርትራውያን ዲያስፖራ እውን ብኸቢድ ይጸልዎም ከም ዘለዉ እቲ ደብዳቤ ኣመላኺቶም ኣብ ኤርትራ ንነዊሕ ዓመታት ብዘይ ፍርድን ሕጋዊ መስርሕን ተቐይዶም ዝርከቡ ጋዜጠኛታት ዝርከብዎም ሓያሎ ዜጋታት ከም ዘለዉ እውን ኣስሚረን ኣሎ እተን ኣህጉራውያን ኣካላትን ማሕበራትን ኣብ ልዕሊ መንግስቲ ኤርትራ ቁፅጥር ክግበር ዝፀውዓ ዘለዋ ኮይነን ፍሉይ ወኪል ሕቡራት ሃገራት ኣብ ጉዳይ ሰብኣዊ መሰላት ኤርትራ ወይ ስፔሻል ራፖርተር ብዛዕባ ዘካየዱ መጽናዕቲ ን16 ሰነ ጸብጻብ ከቅርብ ኣብ ዝዳለወሉ ዘለዋን እዩ ካብ ዝቐውም ክሳብ ሕዚ እዋን ኣብ ኤርትራ ከኣቱብ መንግስቲ ኤርትራ ፍቃድ ዘይረኸበ ስፔሻል ራፖርተር ዝተዋህቦ ዕማም ኣብ ወርሒ ሓምለ ክዛዘም እዮም ኣህጉራውያን ተጣበቕቲ ሰብኣዊ መሰላትን ማሕበራት ግብረ ሰናይን ኣብ ኤርትራ ዝተራእየ ምምሕያሽ ሰብኣዊ መሰላት ብዘይምህላው ዕማም እቲ ንኹነታት ሰብኣዊ መሰላት ሃገር ዝከታተል ስፔሻል ራፖርተር ክናዋሕ እየን ዝጠልዋ ዘለዋ بخالي وجن روسيا بلعلي يوكرين سفح مدقعت نفرت فتصيما روسيا بلعلي رئيسة كتما يوكرين كانت كتماتاتن سفح مدقعت سبال بو نفرت المسايلات نكايد على منستر مكل خال روسيا مدقعتي حنا نايت منغست يوكرين زحلف السمون بلعلي روسيا زكايد مدقعت مفداي مخانو وتدراوت كالات علامه كم استقبرن غليصوم بريزيدنت يوكرين فولوديمير زيلنسكي بتمدقعتي بو حدو 3 سبات كموتن كلو كالو 49 دما قوسيلوم يلوم تي بريزيدنت مخبراو مراخويتات ابزاو مغلصيتهم علامه استقبرو قند ختماتات كيف لوتسكن تورنوبيتلن مخانن غليصلوم روسيا نتمدقعت نمفصام 400 سبال بو نفرتن 4 ميسايلاتن كم تطقمت دم حبيروم تي بريزيدنت ابلع روسيا تقطب مغبار نزكينات كبقعوان وبصحلوم امريكان حبرت اوروبان كلن هاجرات عالمن روسيا دون مبال زكالن كغبرا صويعم بي بي سي كم زحبرو برس كتما يوكرين 10 حسابات اب تحت مريت اب زركب بانكر ابوان مدقعت نفرت روسيا تعقبهم كم زنور حبيروم از مدقعت روسيا يوكرين اب زحلفوان ابلع روسيا عبي مدقعت دحر مفصامه كمون فلاديمير بوتين يوكرين نتمدقعتي ملاش كمتب مسطنققي روسيا قديماون ابلع لخاليت زعبيت كتما كاركيف يوكرين زكايرتو زعبي مدقعت سبال ونفرت سيبو بوحدو 3 سبات كموتن كلو خالوت 17 دما كم زغسلو تغليطلام كنتيباتا كتما يهور توركوف روسيا بحد ليتي 48 سب البو نفرتي كمون كلتا مسايلاتن 4 تنقصاست بومباتاتن كم زون جفتي زارب صفيحن وتبصحنا زبلت خنتيبا 3 عبيت منبر بايتن صاتات كم زتاسي زارب حيال دبرتات بحاول كم استقاصل زرتن قصاص مسلي ام محبراو ميديا تزرغحلهم بتمالي مشت روسيا بالعلي 400 سبا البو نفرتن استات 4 ميسايلاتن نتاغر ابزت قعتلوان 6 سبات كموتن كلو 8 دما قسيلام روسيا وتدراو بوتاتات علامه كم زغبرت بمخصاص قبر شبراو تغباراتنا بلت تصوعب منغست يوكرين استفزم مدقعت اير ملاش نمهاب مخانو غليصالام يوكرين 4 استراتيجيكاو نفرتو روسيا علامه زغبر مدقعت سبا البو نفرتي دحر مكيادا دحر حيدت معلتات يزغاون زلام اغلغلت زتا يوكرين CPU ابز حلفه سنبت ابز كايرو تدراو سرحيت سبايدر ويف بوحدو 4 نفرت روسيا كم استوغا غليطوم يوكرين نتسرحيت نمفصام 117 سبال بو نفرتي كم ستامت تغلጽ مجمرتا ناب روسيا بحبو كونتراباند كم زاتوا دحريدما اوشتا بدحريت ناي صنت مخاين بعنጨይቲ ዝሰርሓ ሳናዱቅ ተቐሚጠን ናብ ጥቃቶም ዒላማታት ዝኾኑ ቦታታት ተንቀሳይሰን መራሕተን ናይ ጽዕነት መኻይን ብዛዕባ ጻዕን ዋቕሓንታይነት ዝፈልጦ ይመስሎን ብኸም መንገዲ መራሕት መኻይን ናብ ጥቃ መደብራት ኣየር ሩስያ ዝርከብ ቦታታት ከም ዘጓዓዝዎን ይግለጽ ብድሕሪተን ሰባልቦ ነፈርቲ ካብ ርሑቕ ብዝግበረለን ቁጽር ዝተወንጨፋየን ፕሬዝዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ትማል ዓርቢ ኣጋምሸት ንጋዜጠኛታት ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ዩክሬናውያን ፕሬዝዳንት ሩስያ ቭላድሚር ፑቲን ናብ ሰይጣን ከም ዝቐየርዎ ገሊጹሎም روسيا بالكاتيت 2022 قبل على يوكرين ملء ورار كم جمرت دما يذكر يوم مرة تايمس نابزوار خالي حابريتان تنسجر أمريكا قداي سودان بوتادرا من قد كم زي في التحفلتام مكتل منيستر قداتو أمريكا كريستوفر لانداو زحلف سولس مسام باسادرات هاجرات كواد بمرخب بزعوات النقدة يخير لزوالو جيجت سودان بمزتاي أمريكا تقلولاو بوتادرا مداي كم زي في تحقلتهم كواد دمان هاجرات أستراليا هندي جابان أمريكان زحزة جوجل يوم لانداو مثل على مخاري أفريقيا مساد بولوس بمغان نام باسادرات حبرات إمارات عرب سعود عربن قبط نزويو
بزعبا خونتات سودان أزراريبوام وهابيت قال تامي بروس كم زحبرته لانداو تججت أبت زبان زركوني حبار روحاتات أو حدا غازوتن سباوك الولا واسعبوني كبل بمقلاز أمريكا تججت بوتار وحايلك فتح يخلي زبل أمنتي بلان كبل كم زبرها قليت عام مكتل منيستر قدرات أمريكا كريستوفر لانداو كلولا سودان ملات زوبا سلت زلو اتماو جزركا واكلات تزاوتات دو كبلون سلاماو فتح المركب كتصعرون يقبايلو بتوساقي أمريكا نتغلولا فتح المركب مسكوج لكواد بغربا كتسرح مخانان بزعبا السعب سقومتات كم زت زراربن نتمقلت يحبر أمريكا بريزيدنت دونالد ترامب داغماين أب سلطان دحر ممزو أو قداي سودان تبقسوك توسد فالمايايو حبرات هاجرات تاب ميازي 2023 سجمر قجت تاع عالم زخف سباو كللا مخان بمقلاص زاغيد شحات سبات كم زموتن لعل 10 مليون دما كامربتهم كم زت مزابلون كم زغلص يذكر تججت دوم نبال بزوباينن عالم لخوان منغونياتات استخيد زارتات تسفا كبي صنحن تاب نحاس 2024 سعود عرب زمرحتو اب جينيوا استخيد شمقلنا باغوي فشيلون سراويت سودان حيلتات دعمل سريع كاو كلن كتماتات كوزون ازوار كوردون كتقلبن كلو حيلتات دعمل سريع دمات طلبات سراوي سودان مسرح سلام نمعنقاف زقربو مخان غليطوم بدحري دمات ግጭት እናባሰ መጽኡ ሚዛን ኃይሊ ተቀይሮም ኣብዚ ግዜ እዚ ሰራዊ ሱዳን ንኻርቱም ሓዊሱ ንዝበዝሐ ክፋልት ሃገር ተዋፂሩ ይርከብ ሰራዊ ሱዳን ኢማራት ዓረብ ንዕጡቃት ዳዕመል ሰሪዕ ትድግፈላ ክብል በተደጋጋሚ ከኻስስ ጸኒሑ እዩ ኪላታት ሕብራት ሃገራት ነተኸስታት ተኣማንነት ለዎ ክብል ኳን ተገለጹ ኢማራት ዓረብ ግን ነተኸስታት በተደጋጋሚ ነጽጋቱ ያ ሱዳን ዳዕመል ሰሪዕ ኣብ ዝሓለፈ ሰሙናት ነትበት ኹይናት ሕድሕድ በተዛማዲ ከይተተንከፈት ዝጸንሐት ፖርት ሱዳን بدوران أبزت قعلوان مس إمارات عرب زتنحا دبلوماسياوي زمدنا بتيقايا منستر مكلخال السودان ياسين إبراهيم أبزهاو مجلسي إمارات عرب بوكلنا لأولاونت هاجرو تتحس كم زل غسيسهم أمريكا نتن أبوكنا السودان تلو اللون زبالة سعود عرب إمارات عرب قبت نسوي عبم الزررابن وتدراو سقومتي فتح زي مخان مجلازان زين اللي خلط عمت هتزغزل دموكناتنا وحدش مدرخي سجاجر كم زلو زملكت مخانون يقلت اللام ازي كمزيلون كلو حلفي لولا بايتو السودان عبد الفتاح البرهان كامل الطيب إدريس قدام مستر خون مزيز ولا ازي اب امدورمان استولد السودان او بوليتيكينيا قد محزي مرجع يسرع عسرته انصار كاب سلطان استالي بريزيدنت عمر البشير بريزيدنت نتورادير زنبريوم إدريس عبد الرئيس كلتن عبد الله حمدوك بزوم حزي اب قطات يمزركو تدران ازستي كاب سلطان دحر ملايو زشيام زلو حدش قداماي منستريو قدام مستر كامل إدريس بسنبت حزب السودان بزسمع مدره هاجرنم حقا زبرتي كم سرحن فتحي سلام قزات حقي وحس عبيت زول حسابات كختل قال كم زاتون مع خنزينا السونا يا حبيرا زلام بتوسخي مسكولون بوليتيكاون جلاتاتن مرحت السودان بفتحاونتن معرن كم زواسا قللتنيان زخون وجن كم زيد قفن قليتهم حيلتاتو صايرمان عطوقات جلاتات حجز كم هاب كقطب وتسوي علام تحدش قدام مستر السودان مسقروا بالتهاجرات عربن افريكان زلوا ركبن محاش قال بمتحو انا اشتن واخلص انتقالات بمدقاف قطبات هاجرنا من بربارك حجز مخانو تمزاوي علام بمسارة عالم لخاو تكال جنزب أو 2024 قمت هاجراو توت GDP السودان ب23.4 ميتاون كيلو زغباب واقاتات نبرت 276 ميتاوي كم زبطحن بقبر زكباتاويتات بمنقل قالو نحزرتات أقدد وكم زلون نتقلت أيوم كبراتن كبرانن بيتسب مارداتا يمس نزي ساعات زي زوادنا يوم وانا وحبريتاتا تقريبنا زازمنا لنا نسنا مكتالكم نمسكن لايك شير سبسكرايب مكوار بيتسب مارداتا يمسكنم كبرت عبلنا